أب ورد ري عزبو شل كتما مشار نميتن 47 سرا شوات نحدهم كل تميتي 400 مترو نمنبر زخون بوتا بعصات عديلو من محدار تاوردان زغبر لهم دغف بمسغان بزلاتهم عامي منبر ابايتي بمهنات مطلل نخرخبو كابز تركبوا لاوان جميرهم هنصت كم زجمرو اتم سدرا شوات يزاربو طعم دسيديلي وانا بتستمعني كلهم حضر له درو هو محددرا بتاعم كونجو تتوا هو مرت نعدم مسرح يدسر أم حضر له كونجو دسالي أحواتي نوني تشتغل عينا أحواتي جنا تخفف لنا نسرح لنا بس جمرونا سبقيو مرويني ثمانية اشتغلوا سرحيد حلا في بيت عفات محدرانا طاقما مريتن اتاوردا ايتمن قشاربسو جزاوي من محدار تقراي نسدرا شواتن حربنياتاتن تتقمتين مقبار بمسرزو طودن بزاقيد نحادش حن حادميتن عيسرا نسدرا شواتن حربنياتاتن مريت بفتحاونت كمستعدلن أبا كرواد ما بعشل كتمانت أفلتو أبا زرخبا سلسة أبياتات بركت نزبلو مناسي متشا معدال زخيل مدلاو كمز توقنا انهي قلتو هاربينياتات سدرا سواتنا بدنبي 15 امر حوطر شوعاته فولي تقامنت غزاو محضر منغست غازو صمسرت كان مجمره 6 عامه تمرجون بريتا وقالسي ساسفه مسوات زخافله بخرسانه متتقالاي كله اب معدان ركب مالتي سلازه وردنا كنرؤ كلنا 12 كتمات اللوانا في 12 كتمات 11 كتمه كاب 9 5 سدرا سوات نهارونيات منانا لوم بون اب 10 كتمه ما كان زلنا 140 شوعاتن سدرا سوات نهالنا نقصالون 6 5 دحر سمون هرمياتنا كنهيا ماتي وانا محداري وردا ري عزو ايتهفتام وحقوس بقدوم اتحزيز تقبر عدلا منبر بوتا اب 17 عامتها استخايد برتاوي تقادلو بجقنة نستسوو نسدرو منبر زوع الكم زخونة حبيرهم